صباح الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كاع بخير. اليوم غادي نديكم ديروا دوره معايا في مونغو. هادو les robes بزاف عجبوني، كاينه في ال noir وكاينه في ال vert، بزاف شابين. شوفوا ثاني هذه شحال شابه، هذه هبلتني. شحال دير؟ 60 اورو. Bon غادي نطلع الفوق باش نزيد نشوف تاني شكاين. Let's go. Attends نشوفوا هادو تاني شابين. هاد la jupe تاني عجبتني، علامة. شحال؟ 40 euros، non 59 euros، donc 1,200,000. هادي بصح شابه. Allez نطلعوا الفوق. هاد ال blazer c'est mon coup de cœur، هادو اللي كنت نحوس عليهم. شوف شحال شباب. Je pense c'est un ensemble تاني، je pense فيه pantalon. Oui شوفوا البونطالون تاعه شحال شباب تاني. هاد la jupe تاني top، عجبتني عجبتني عجبتني، هادي عجبتني. صاي انا عيني عوارو، قش عندهم بزاف شباب، غالي mais شباب. Bon voilà، راني وريت لكم un petit peu la nouvelle collection تاع مونغو. انا عجبتني بزاف، ان شاء الله نتوما تاني تكون عجبتكم.